Ben, écrire un algorithme permettant de lire la valeur de la température de l'eau et afficher son état. Je prends la température glace si la température est inférieure à 0. D'accord? Ou إذا كانت التمبيراتور أكبر من صفر et bon, allez, فما problème في الsujet. Mais maintenant, on va mettre ici. Et c'est moi qui va mettre les conditions هذوما. Ben, نقولوا glace إذا كان التمبيراتور نتاعنا inférieure à 0. D'accord? ونقولوا ماء وقت اللي التمبيراتور نتاعنا supérieure à 0 et inférieure à 100. D'accord? ونقولوا la température vapeur إذا كانت T نتاعي supérieure à 100 degrés. D'accord? Donc هذاما نساوهم juste ركزوا لي مع اللي كتبتوا هنا بالاحمر لهنا. داكور؟ هذوما لي كونديسيون نتاعنا نحن لهنا. اذا كانت التمبيراتور نتاعي اقل من صفر الوغ راني باش نقول غلاس. التمبيراتور نتاعي غلاس. معناتها لو التمبيراتور دو لو ليتا نتاع اللو نتاعي راهو غلاس. واذا كان التمبيراتور نتاعي سوبيريور ا 0 اي انفيريور ا 100 الوغ شنو باش نافيشي لهنا راهو ليتا نتاع لو نتاعي سي او سي ليكيد. Sinon, il y a une température intérieure supérieure à 100, alors l'état, c'est vapeur. D'accord? Donc, déjà, nous le problème, نتصور لهنا كما العادة كما قلت لكم كي يبدا عندي un problème شو لازمني نعمل je dois comprendre bien sujet نتصور الناس الكل لهنا فهمنا السوجي شنو مطلوب باش نافيشيو l'état نتاع l'eau نتاعنا selon التمبيراتور نتاعو. Donc, on va faire saisie de la température. Ou selon la température de l'eau, on veut déterminer l'état interne. Est-ce qu'il y a glace ou eau ou la vapeur? D'accord? Donc, je vais vous le sujet. Et je vais l'implémenter. Monsieur. Oui, صح جبتك مسيو. بربي سامحني باش نرجعك للإكزرسيس اللي خدمناه قبيله. عندي سؤال فيه. نجم في بلاصة ما نكتب سي ماجوس نتاع سكس اللي هو هاش نكتب سي سكس دون l'intervalle grand H virgule petit H. possible. Good job. C'est une solution. Là, je vais me laquer. Ben, monsieur, merci. De rien. B. Donc, là, je vois l'exercice نتاعنا نقول لهنا début exercice 7. Donc, l'exercice هذايا باش ندخلوا التي نتاعنا اللي هي التمبيراتور. Donc, je نقول لهنا écrire T نتاعي égal lire T. التي نتاعي هي degré نتاع température نتاع l'eau نتاعي. D'accord? Donc, نجي لهنا في 2. دخلت التمبيراتور نتاعي دخلت التي توا شنو باش نعمل باش نتستي على التمبيراتور نتاعي اذا كان التمبيراتور نتاعي اقل من صفر الوغ باش نجي نافيشيلو لهنا ليتا اكريغ نقول له غلاس ليتا نتاعي اللي هي غلاس. داكوغ سينون سي عندي إذا كانت التمبيراتور نتاعي أكبر strictement من صفر et inférieur strictement à 100 alors راهو c'est du lot. Donc هنا إذا كانت التمبيراتور نتاعي supérieure à 0 et température نتاعي inférieure strictement à 100 alors écrire هنا O. Monsieur. Sinon, Monsieur. oui, في عوض ما تكتب تي supérieur à 0 et inférieur à 100 مش تي dans 0 100 خير. possible, les deux écritures possibles.
جوست نكتب لك هكا باش نقول باش ننجم باش نوريك ولا باش نبين لك اللي راك تنجم تستعمل كونديسيون بيناتها اي والا او وكونديسيون اخرى. الكونديسيون هذايا ترجع لي فري ولا فو، هذايا ترجع لي فري ولا فو سولون لي زوبيراتور لوجيك نتاعنا الاو. اذا كان هذه فري اي هذه فري الوغ هذايا كلها فري، دونك راني باش ندخل لك هذايا. داكوغ مسيو سي مسيو كيفاش بوسيبل انه نحطو في الانترفال من 0 ل 100 وهي معناها ستريكتومون ماهيش او ايغال؟ فهمتك. دونك لهنا بون هي فهمت شنو قالت لك ولا قالت لك انا كيفاش نجم نحط هكايا من 0 ل 100 ساشون كو هذايا ستريكتومون. داكوغ بون كي انت تنجم تجاوبها ولا مش نجم نجاوبها نقولها جوست نزيدها هي. في الانترفال ما نجمش نحط في الانترفال 0.99 مادام هو انفيريور ستريكتومون. اي صحيح، مثلا الحلول الكل موجوده، سواء تزيد لهنا اذا كان قال لك هو تزيد، اذا كان في لينونسي نتاعنا قال لنا ما تزيدش، دونك راني باش نجي لهنا اذا كان قال لي ستريكتومون انا باش نعطيه هنا واحد ولهنا راني باش نعطيه 99. معناتها ما فهمت شنو ساره ولا يسرى فهمت يسرى؟ وي مسيو. داكوغ مسيو دونك مسيو احنا في الكونديسيون الاولى حطيناها انفيريور ستريكتومون ا زيرو. كي هو مثل تمبيراتور تبدا زيرو ما نورمالمون ما تخدمش ولا حاجه. مش نورمالمون مش مشكل نجيب هنا. هي مش فهمت هي نورمالمون نزيدوا لهنا ايغال معناتها با سوسي جوست هنا اون ميتر ايغال. مسيو بلا كيستيون على سينو مسيو في الاكزرسيس اللي فات كي معناتها دخلت قالت نجم نعمل الانترفال جرون هاش بي تي هاش وفي الاف جرون اف بي تي اف. مثلا كي يعمل اليوتيليزاتور باش يقارن جرون هاش بي تي اف ما ينجمش البروغرام ولا معناتها ايه تقصد كي يدخل هو هاش شنو باش يصير بالضبط؟ لا كي دخل هو جرون هاش والاخر يدخل بي تي تي اف ما نجمش يقارن بيناتهم. هي اوزلي بيان سور غاي فهمتك معناتها ريت لهنا تقول انت معناتها هو لهنا جرون هاش ولهنا دخل بي تي تي اف. ايه هكا علاش ما نورمالمون ما تجيش الكونديسيون اللي دارتها. ايه لا تجي الكونديسيون على خاطر يجي يتستي لهنا. طب اذا كان هذه فوق الوغ شنو باش يصير؟ باش يجي للسينون سي، دونك هنا باش يتستي عليها البيتي تيف. بيتي تيف يطلعها ماجيسكول ويقارنها بالماجيسكول هذا هذه فري دونك باش تدخل هنا. طب فهمتك. فهمت نعيمة؟ باهي باهي دونك نرجعو للإكزرسيس نتاعنا. Donc, l'année qu'on a, sinon si t est supérieur ou égal à 100, alors écrire vapeur. بعد ما ننساوش الفان سي نتاعنا. داكوغ مسيو بالله يا اخي ما نجموش نكتبو طول سينون سي écrire vapeur. لا تنجم تكتب سينون. فوالا. وعلاش انا كتبت سينون سي لهنا؟ على خاطر بون لهنا تنجم تكتب سينون ديريكتومون. راه بيت هذه تكتب سينون تقول له اكري راهو فابور. داكوغ على خاطر التمبيراتور اذا كان باش ندخلها نيجاتيف راهي باش يخرج له غلاس، اذا كان باش يدخلها من بين الصفر ولا 100 راهو باش يدخل باش يفيشي او. سينون مثلا دون لي زوتر كا اخرى راهو باش يفيشي فابور. داكوغ دونك هنا تنجم تكتب سينون من غير ما تكتب سي هذه. دونك هذايا زايد، بون مش زايد اما تنجم تكتبها زايد. هذايا تنجم ما تكتبهاش، تكتب سينون ديريكتومون تحط فابور. داكوغ مسيو مش ممكن عندنا دو كان نجمو نكتبو سي اكا سي وبعد نكتبو سينون اكا هوا.
واحدة كيفاش الذكرى؟ بس قلت لك مش نورمالمون ما نجمو نكتبوا سي ونحطوا الكونديسيون وبعد نكتبوا سينون. كاين كي ظل عندنا دو كونديسيون وهنا عندنا تروا مجبورين باش نكتبوا سي وبعد سينون وبعد سينون. لا لهنا نكتبوا سي عندي كونديسيون، نقول له سينون سي عندي كونديسيون اخرى، سينون معناتها في الكا الاخرى جمله واحده اللي هي الكا الثالثه اللي هي ما تنجم تكون كان هي داكوغ. معناتها لهنا التي نتاعي يا تكون نيجاتيف يا تكون بين الصفر والمية يا تكون اكبر من المية معناتها، فهمتني؟ دونك هذاك علاش نقولوا سينون على خاطر بطبيعتها باش تكون اكبر من المية ديما، فهمت؟ اي فهمتك مسيو. هكا اوكي. دونك ما مسيو نساوش التيديو نتاعنا بيان سور. مسيو قول. كي نعملوا سي معناتها أكثر من مرة، مش نورمالمون كل سي نعملها الفانسي متاعها؟ اي بيان سور. احنا عملنا سي مرتين وعملنا فانسي واحدة برك. وين لهنا؟ اي الأخر. هنا هيك عملنا سي، عملنا سي عملنا فانسي. هذايا السي الإكزامبل الأخر الإكزارسيس نتاع توا هذايا. الأخر. اي الاكزرسيس نتاع توا عملنا سي واحدة، ما عملناش أكثر من سي. ليه؟ عملنا سي واحدة هي هذه. سينو سي عملنا سي واحدة أخرى. فهمتك. هذيك وصل لي يعني كيف فسرت لك السي امبريكي السي كومبوزي، كيف فسرت هنا في الكور قلت لك سي كومبوزي. اي هنا قلت لك شي فانسي مرتين، انا قلت لك فانسي واحده برك هيك. هذايا راهو كور سانتاكس لازم تحفظ، لازم تفهم كابتيل قمبرو. دونك لهنا واش عندك السي نتاعك تسكيره واحده، ريت السي نون سي هذه راهي تابعه السي بحد ذاتها، هذه سي واحده. معناتها كي نعمل سي بعد سي الوغ سينون سي مثلا عملت سينون سي بعد نعمل سينون برك، ما نعملش فانسي في الاخر نتاع سينون تاع السي اللي حليتها في الوسط. هذاك هو السنتاكس نتاعي صحيح. دونك tu dois respecter السنتاكس داكوغ. ميرسي مسيو. وقتاش نحكي على سي وقتاش نحكي على سي وقت اللي تتحل سي وحده، وقت نقول سي تكور ما نقولش سي نون سي، تقول سي نون سي راهي تابعه سي، فهمت؟ معناتها كي تبدا تتابع سي نون سي ما تفكرهاش بفانسي، تابعه الفانسي نتاع السي الاولى كيكا. صحيح هذاك هو. باهي دونك تفضل. معناتها هوني ما فماش الفان تاع سينون سي. الفان نتاع السينون سي لهنا ما فماش كلمة فان سينون سي. هنا عندك سي تتحل، عندك السنتاكس نتاعك اللي هي سي سينون سي سينون سي سينون عندك فان سي، فهمت؟ ما فماش كلمة فان سينون سي، ما فماش منها الحكاية هذي. مسيو يا اخي علاش حاطين التمبيراتور ريال واحنا نجمو نحطوها اونتي؟ خاطر ينجم يكون يقول لك راهي تمبيراتور 103.5 ديجري، فهمت؟ معناتها تنجم تجينا بالفرجول صحيح منتصر. دونك السينون سي راهي تابعه سي كما راكم منتصر كما انا من بكري نقول لكم داكوغ. دونك سينون سي راهي سافي بارتي من السي نتاعي داكوغ. ما تنجم مش معناتها راهي سي في وسط سي هذه. وقتاش نحكي على سي في وسط سي وقت اللي نجي نحلك سي وحدها هك، فهمت؟ وقت تقول لي هذيك سي هذيك عندها تسكيرتها داكوردو. باهي وي ما نجموش في الاخر قبل بعد فانسي نكتبوا اكرير ليتا اي باش في الافيشاج يطلع ما يطلعش لنا طول جلاس ولا او اللي يطلع لنا ليتا اي جلاس اي او. اي لهنا معناتها تقصد لهنا قبل السي تقول له ليتا اي وتجي لهنا تستي سيلون هذا تقول له جلاس ولا كذا كذا. معناتها تجي لهنا تقول له اكرير
ليتا اي بوسيبل، ولا تنجم في وسط الكرير هذايا تقول له ليتا اي غلاس، ليتا اي او، ليتا اي فابور. نجم تعمل افيشاج ميكس. داكوغ. باهي نتعداو اكزرسيس اخر باش نربحوا الوقت يا جماعه. اذا كان تحبوا تاخذوا اكزرسيس اخر بالطبيعه. باهي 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 باهي.